إله عظيم ماجد فهو تذكر
تر يا جبل هو تذكرني هللو يا تر تلو تسبح وتهلل وهي أغبط ما قيل أمين هللو يا سبحانك وما كان كائن أبل لأكوان ما يخلى منه مكان سبحانه جل سما خفي لا ترى ولا معبود سوى أمين هللويا سبحانه قد أمل ما نارا وأرضا صم أوجدهم من العدم سبحانه رب غير رؤوف رحيم غفور عن كل فعل سطور أمين هللويا قد صرت حقيق بر الأبرار قولوا أيها الحضار أمين نعود بها تنبأ وبفضلها أنبأ بأقوال منتسبة أمين أمين بشخص فريل المزامير 151 مزمور ففي آخر كل مزمور أمين هللويا تفرح سائر الأوقات إلى خالق السماوات ففي شرح الهوسات أمين بإسم الأربات ابتي مينا وفي شرح أمين هللويا مدح داود البر مريم سيد الأبكار على العشرة أوتار أمين هللويا الأرغن والقيصر السنوبر والأوتر والدف مع المزمار أمين هللويا قال يا ابنة ربي اختارك وأحبك اصغي وانسي شعبك أمين وعنها أيضا قد هي جبل الله العد على من كل نساء سماها صهيون وقال وكا يكون إله سر مكنون أمين هللويا سماها بالجملة الملكة المشتملة وبالنور والحلة أمين هللويا جميع الأمم تصدق بترتيل وهمم يتلون تسبح ونغام أمين هللويا وقال طول الإنسان المتعطف بالأحسن عالبائس والمهان أمين ينجي وإن الخير يعطي ما يكفيه ويعافي أمين يا رب إليك نسأل احفظ بابا قدوس الأمثال بطريرك نوعطيه الإقبال أمين يا رب طمنا
على السهر نحن نصبتنا وكهنتنا. آمين. واحفظ يا رب لأرضك وسائر كل الأحباب لحضر والقيام. واحفظ قارئها والسارح لمعانيه والعامل بما فيها. آمين. هللويا. وناظم هقبله خطاياك وبرحمتك نعيم له. آمين. أبرح مثل قد قلبي قولا حسنا لأجلي يتحقق ربي. آمين. ليلويا. لساني يتكلم بكلام ماهر المفهم بمرض من هو يعلم. قال الرب لموسى قل شعبك وهو يرحل اضرب البحر بالعصا ينفتح لك في مدخل. فقام موسى بالليل ضرب البحر بسرعه ضرب طويل والطريق متسع. فانشق البحر نصف وعربهم لسوية وصاروا في ماشين على أرض السفلي وعمود النور دليل الطريق يدل به من قدام آل إسرائيل وبنو داسوا على الأرض والصخور في وسط قاع البحر والمياه كمثل السوق العالية. دخل فرعون والتجسر بخيوله في أثرهم معه كل عساكر عبيده يطارده. فأتاهم عمود الغمام وحجز بين الصفين فبقى فرعون في ظلم وعبيد. قال المصريون نحن نهرب من قدام آل إسرائيل الرب يحارب عنهم. قال الرب لموسى اضرب البحر رده ضرب البحر بالعصا رجع الماء الى اصل. فانقلبت بكرات فرعون وغطسوا في وسط المياه وعبيده انطمسوا. العاصف بعجاجه في وسط البحر اهاجه وانطبقت امواجه رجع الماء على باجه. غطس فرعون وغص وعسكر لكل معان وصار الجميع كالرصاص ورسخوا في قاع المياه. تلك الساعة حين غرق ذاك الجبار وإسرائيل صار في شجاعة عدى البحر وجازوا البحر بسرور ماشين عالباج والصخور وطاروا مثل النسور ونزلوا على أعلى حين السبح
موسى وجماعة إسرائيل معه كل الرؤساء للتسبح وكان موسى والشعب يقولون بفم واحد تعالوا نسبح الرب لأنه بالمجد تمام. الخيل وركاب الخيل طرحهم هذا هو إلهي أمجد اسمه الدايم هذا هو إلى آبائي صانع كل عظايم حطام القتال بجبروت الرب اسمه مكرم فرعون وقوته أبير بروئيبيوم قطهم المياه وقط صفوف الأعمق كمثل حجر ورمى والبحر عليهم ده. قال الرب لموسى قل شعبك وهو يرحب اضرب البحر بالعصا ينفتح لك في مدخ فقام موسى بالليل ضرب البحر بسرعة فانفتح في ضرب طويل وطريق متسع فانشق البحر نصف وعربهم لا سوية وصاروا في ماشيين على أرض السفلي وعمود النور دالي الطريق يدل بهم من قدام آل إسرائيل وبنو داسوا على أرض والصخور في وسط قاع البحر والمياه كمثل السهول عاليا دخل فرعون والتجسر بخيوله في أثرهم معه كل عساكر معبيده يطارده فأتاهم عمود الغمام وحجز بين الصفين فبقى فرعون في ظلم وعبيد قال المصريون نحن نهرب من قدام آل إسرائيل الرب يحارب عنهم قال الرب لموسى اضرب البحر رده ضرب البحر بالعصا رجع الماء الى أصل فانقلبت بكرات فرعون وغطسوا في وسط المياه وعبيده انطمسوا وعمدهم الظلمة صار عاصف بعجاجه في وسط البحر اهاجه وانطبقت امواجه رجع الماء على باجه غطس فرعون وغص وعسكروا لكل معاه وصار الجميع كالرصاص ورسخوا في قاع المياه تلك الساعة حين غرق ذاك الجبار وإسرائيل صار في شجاعة عدى البحر وصار جازوا البحر بسرور ماشيين عالباج والصخور وطاروا مثل النسور ونزلوا على أعلى حين السبح موسى وجماعة إسرائيل معه كل الرؤساء
للتسبح وكان موسى والشعب يقولون بفم واحد تعال نسبح الرب لأنه بالمجد تمام. الخيل وركاب الخيل طرحهم هذا هو إلهي أمجد اسمه الدايم هذا هو إلى آبائي صانع كل عظايم حطام القتال بجبروت الرب اسمه مكرم فرعون وقوته أبير برؤيبيوم قطهم المياه وقط صفوف الأعمق كمثل حجر ورمى والبحر عليهم ده. فكرت السنة دي ان احنا نبتدي السنة كأننا بنقول لربنا انا رب عمري معرفتك عاوز اعرفك من الاول. لو الواحد عرف ربنا صح هيبقى كتلة من الحب، واحنا مش كده. خلي ده اعتراف السنة، يا رب انا عشت العمر ده كله سمعت عنك زي ما قال ايوب لكن انا معرفكش بيرسونالي، معرفكش شخصيا، معشناش مع بعض كفاية، معرفكش زي موسى معرفك وإلي عرفك تلاميذ عرفوك، انا لسه معرفكش لان لسه الحب اللي فيك مش فيا والسلام اللي فيك مش فيا والوداعة اللي عندك مش عندي، فانا لسه معرفكش. أنا رب لغاية دلوقتي معرفتكش كإله صافح عن الخطايا. غفران الخطايا أجمل عطية ممكن يتمتع بها الإنسان، ودي صفة فيك، أنت غافر الخطايا، بس أنا لسه معرفكش. يمكن بعتبرك لما بتسامح زي ما أنا بسامح، ممكن أسامح لكن ما أنساش. إنما أنت مش كده خالص، لا بتسامح بقدر ولا بتسامح بشرط ولا بتسامح بحدود، ولا حتى لما تسامح بتفتكر انت فعلا بتسامح وكأن الخطية ما حصلتش. مش انا قلت لكم خطاياكم لا اعود اذكرها اكون صفوحا ولا اذكر خطاياهم وتعدياتهم فيما بعد؟ انا عند كلمتي. انتم ما كنتوش راضين تصدقوا يعني ايه غفران خطايا ببلاش كده يا رب، يعني تدفع انت التمن كله واحنا نستغل الفرصة ونقعد نغلط ونعك ونلخبط ونرجع، ديتها توبة واعتراف كله يتشال. نفسي اعرفك غافر الخطايا ودقها، نفسي اعرفك صانع الخيرات ودقها، كمان نفسي اعرفك يعني انت النور. تلميذك قال اللي بيقول انه في النور وهو يبغض اخاه هو الى الان في الظلمة. انا ما اقدرش يا رب اجمل الصورة، انا في بغضة جوايا، انا بقالي سنين بجمل الصورة وبقول انا بكرهش حد لكن حسب كلامك انا بكره وبكره حدود. انا الناس كتيرة مش بحبها، ومش بحبها بالنسبة لك يعني بغضة، وعشان كده انا جوايا مفيش نور فمفيش فرح. انا عاوز اعرفك، عاوز النور يدخل ميبقاش في بغضة خالص. احب الناس حتى المجرمين منهم، احب كل الناس زي ما انت بتحبهم. انا نفسي كمان اعرف يعني ايه انت لا تشاء ان يهلك احد. ده معناه انك مش هتسيبني اهلك؟ لو انا قلتلك بلاش تقولي انا كمان نفسي في كده؟ لو قلتلك بلاش جهنم تقولي خلاص بلاش جهنم كده؟ لانك لا تشاء ان يهلك احد. يعني انا لو جيت لك يا رب واشتكيت لك نفسي هتقولي ولا يهمك؟ ولا تقول لي ما انت مسؤول عن نفسك؟ انا بخاف تقول لي كده. نفسي اعرفك يا رب وانت لا تشاء ان يهلك احد بل ان يقبل الجميع الى التوبة. نفسي افهمك وعينك على كل خاطي مستنيه يتوب. انا مش بفكر كده، انا ياما خطاه حواليا ما فكرتش لحظة اكلمهم على التوبة ان تغير حياتهم، اتقي شرهم ازاي، اتجنبهم ازاي، اعيش في سلام مع نفسي ازاي. انما
عشان كل واحد أقابله أفكر إنه يتوب إزاي، مجيش في بالي دي لأني معرفتكش. لو عرفتك ما كنتش هعمل كده. أنت إرادتك قداستنا، فأنا هنسى كل اللي فات وهبتدي من جديد وأقول لك سنة جديدة إن كنت تديني فيها عمر اديني أعرفك صح، اديني أعرفك زي ما أنت الإله غافر الخطايا، الإله صانع الخيرات، الإله النور الحقيقي، الإله الذي لا يشاء أن يهلك أحد. في الآخر وأنت بتصلي قلت أيها الآب البار إن العالم لم يعرفك أما أنا فعرفتك، وهؤلاء عرفوا أنك أنت أرسلتني وعرفتهم اسمك وسأعرفهم ليكون فيهم الحب الذي أحببتني به وأكون أنا فيهم. أفتح في بيت تسبيح وأقول بقلب جريح يا رب يسوع المسيح، أعطيني لسان فصيح لكي أسبح اسمك وأشكر فضل إنعامك يا رب يسوع المسيح، علمني أحكامك قدوس اسمك وعجيب وممجد في قديسك يا رب يسوع المسيح، ارحم صنعة يدك مستحق ومستوجب التسبيح والتمجيد يا رب يسوع المسيح، تسبيحك حلو لذيذ صرخت طول النهار مديت نحوك يدي يا رب يسوع المسيح، اسمك حلو عندي جعلت اتكالي عليك يا رب لا تهملني يا رب يسوع المسيح، لا تتخلى عني روحك القدس لا تنزعه مني يا رب يسوع المسيح، بمعونتك اشملني جرحني العدو بسهام وجرحه فياها، أعطيني جسدك مرهم ودمك لي ترياح، 7 مرات كل يوم كل يوم أبارك اسمك يا رب يسوع المسيح، اغفلني من اسمك اشتاقت نفسي إليك الأرض العطشانة يا رب يسوع المسيح، رحمتك لا تنسانا لا تنسى بيعتنا تملها من خيراتك يا رب يسوع المسيح، ثبتها بشهاداتك شهاداتك حلوة بحلقي كالشهد داخل فمي يا رب يسوع المسيح، اغسلني من اثمي نشكر صانع الخيرات نسجد للرب يسوع المسيح رب القوات، فلنركع له بخشوع رتب فينا احكامك وبقولك ثبتنا يا رب يسوع المسيح، ارفع شأن ملتنا ارفع شأن المسيحيين بأقطار المسكونة يا رب يسوع المسيح، اشملهم بمعونة وإن كنا فقراء المال اسمك هو يكفينا يا رب يسوع المسيح، وصلاحك يغنينا يجب لك التسبيح ينبغي لك البركات يا رب يسوع المسيح، ينبوع كل الخيرات يا رب، خلص شعبك وبارك ميراثك، ارفع شأنهم باسمك وورثهم ملكوتك، ملكوتك يا إلهي ملكوتا أبدية، وسيادتك يا ملكي سيادة أزلية،
أزلية ومرتفعة وعجيبة هي أفعالك يا رب يسوع المسيح سيد كل ممالك ممالك الدنيا تزول والمال كله فاني يا رب يسوع المسيح ملكك غير متناهي أتناهى كل ممالك تفنى كنوز الأمراء يا رب يسوع المسيح أنت كنز الفقراء فقراء شعبك اغنيهم والمرضى اشفيهم والأيتام ربيهم من فضلك اغنيهم اغنيهم من فضلك اوفي عن المديونين يا رب يسوع المسيح أنت غنى المحتاجين إن كنا محتاجين لنا درة مينا لنا الحجر كريم يسوع غالي القيمة غالي القيمة وكريم أغلى من الدنيا تمام اسمه يسوع المسيح الغافر كل أثام غافر كل ذنوب سامع لمن يدعو تعترف له كل الشعوب ملوك يسبحوا سبحوا يا كل الأمم مجدوا يا كل الشعوب يا رب يسوع المسيح تبلغنا المطلوب مطلوبنا ملكوتك ومرحمك موجودة يا رب يسوع المسيح يا من طبع الجودة صاحب جودة وكريم وليس لك قط نظير يا رب يسوع المسيح أنت على الكل بصير بصير ومتطلع علينا بتدبيرك يا رب يسوع المسيح لا تحوجنا لغيرك لا نعرف غيرك إله بإنجيلك صدقنا أنت هو ابن الله في إيمانك ثبتنا ثبتنا على الإيمان وانهضنا من كل ملل يا رب يسوع المسيح باسمك نتهلل نتهلل بلا ألحان ونرتل بالمزمور يا رب يسوع المسيح تسبيحك بهجة وسرور سرورنا تسبيحك بهجتنا هو مجدك يا رب يسوع المسيح العظمة لك وحدك لك وحدك أنا أخطط وصنعت الشر أمامك لتصدق في أقوالك وتغلب في أحكامك أحكامك حق وعد ورحمك متسعة يا رب يسوع المسيح ارحم نفسي المتضعة اتضعت أمام مجدك واتكلت على أقوالك يا رب يسوع المسيح لا تطرحني على شمالك على شمالك لا توقفني مع القوم الأشرار أسألك تقبلني كما قبلت العشر أصرخ بصوت العشر وأنا بوجههم خطي اللهم اغفر لي لا أغفر فإني عبدك خاطي الخطية هي طبعي وانت طبعك الأحسن ليس عبد بلا خطية ولا سيد بلا غفران الغفران من عندك والرحمة من قبلك يا رب يسوع المسيح اهديني إلى سبلك سبلك تاهت عني والعمر فرغ مني أسألك تقبلني بالتوبة أرزقني أرزقني توبة وغفران ونقاء من كل عيوب
يا ربي يسوع المسيح اغفر لي كل ذنوب، ذنوبي تقلت فوق راسي كحمل ثقيل قاسي، يا ربي يسوع المسيح اشفي كل حواسي، مراحمك يا إلهي هي كثيرة جدا، مراحمك يا إلهي لا يحصى لها عددا، مراحمك يا إلهي أكثر من نبات الأرض، مراحمك يا إلهي قد فاقت كل عدد، مراحمك يا إلهي كقطرات الأمطار، مراحمك يا إلهي أكثر من رمل البحار، مراحمك يا إلهي كينابيع المياه، مراحمك يا إلهي كالأنهار الجارية، قدوس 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 رب الصباوت، الخالق كل النفوس ورابقهم بالقد، نسألك يا ملكنا دم رئاسة بتركنا، شركاء أسقفتنا أمين الليلويا. قد صرت عجوبة للرؤساء أمثال، درة محجوبة وفي الإنجيل قد قال، يعطونك الطوبة في كل الأجيال، يا ابنتي وقم قد فقت شاروبيم، من المانلتي يا أم الرحمة، وأنت قد صرت مملوءة نعمة، ولله صرت حجابا للكلمة، واحتار فيك أرباب التفهيم، يا تابوت العهد يا مجمرة هارون، يا روح المجد يا ابنة صهيون، يا نور العيون بك نسعد ونحظى بالنعيم، يا مملوءة نعمة يا مملوءة نعمة، أنت الحصن الحصين، أنت كنز الرحمة يا عون المساكين، لابنك زالت النقمة يا شفاعة القديسين، شفعتنا في الزحمة يا أم الرحيم، نقدم لك التعظيم يا ست الأبكار، يا ابنتي وقيم يا كرسي مختار، والمولود منك كريم هزل عنا العار، الإله العظيم خالق الأدهار، يا زين الأبكار يا قدس الأحبار، يا طهر الأطهار يا نور الأنوار، يا كنز النعمة يا أم الرحمة،
أنت هي الكرمة المملوءه أثمار. يا ابنتي يوقين قنلت التعظيم، أنت هي أورشليم ذات المجد والفخار. أنت هي صهيون يا جوهر مجنون، فككت المسجون من يد المكار. ابنك خلص آدم في الخاطي النادم، واعتق العالم من كل الأضرار. ربك من صغري ما رأى طهري، قد طيب ذكرك في كل الأقطار. أرسل لك غبريا نال بمحكم الأقوال، وبشارك إذ قال الله لك اختار. روح قدس ملاكي وسكن في أحشاكي، يا عذرة باكي في كل الأعصار. إن غير المحسوس الرب القدوس، منك آتى ودعي إيسوس ونظرته الأبصار. موسى رأى العوسك منظر فيه تتأجج، وأغصان تتوهج ما ضرته النار. إنما رأته العينان ملتهبا بالنيران، العوسج والأغصان هي مريم بنت الأبكار، والنار هي إيسوس الرب القدوس. معطينا ناموس مكتوبا في الأحجار، إشعياء قد قيل عن هذا التأويل، تلد عمانوئيل الملك الجبار. وحزقيا الرأب دخل فيه رب الأرباب، وختم الباب مهاب عالي المقدار. عالي عالي هو قدرك، لأن يسوع ابنك لما ولد منك تزينت الأمصار. وأيضا دانيال تنبأ حيث قد رأيت الكرسي العالي عالي المقدار. نظرت فوق الأركان شبه ابن الإنسان، وله السلطان على كل الأقطار. وهو رب القوة ومن حوله تغمار، كورب وربوات من عظم ووقار. يا ابنتي وقيم أختي الكروبيم، حيضان السرافيم فكل الآباء الأبرار. منك جاء المولود الرب المعبود، يمدح فيك داود بالعشرات أوتار. الوتر الأول قول مبجل، والعذراء كحبال بالملك الجبار. الوتر التاني داود بالتهاني، يرتل بالألحان مع ضرب القيطار. والثالث يا ابناء أنت مؤتمنة بالنور مستملة، والرب لك خطار. الوتر الرابع اصغي يا سامع، لا قول
سائعة في كل الأقطار، والخامس خبر حمامة هي تظهر بالذهب الأصفر على منكبيها صار، والسادس ألفي قول ما أخفي لكني أرويه وأشهره إجهار، والسابع إدقال يا جبل الله العال تجسد منك المتعال بلا شك ولا إنكار، والثامن رنين للعذراء مريم اخترها المعظم وكللها بالفخار، والتاسع ألعنها يظهر حقا منها الإله وهو ابنها والبكرية في حظ ووقار، الوتر العاشر الله القادر في صهيون ظاهر مسكن الأبرار، لم يوجد في الدار مثلك أيتها البيت لأنك فككت الأسر عن آدم والعار، يا سيدة الأكوان يا فخر الإيمان أنا عبدك حيران غارق في الأوضاع، عال هو قدرك لا تترك عبدك، قصدي من ابنك عتق من النار، لأنك خير من يشفع وللدعاء يسمع وعنا يدفع ضربات المكار، قم وانهض يا مسكين والبس ثوب اليقين وقول آمين آمين هي تشفع في الحضان، من نظم المسكين مدحها في كل حين، مال يوم الدين سوى سيدة الأبطال. دفع إليه سفر أشعياء النبي، ولما فتح السفر وجد الموضع الذي كان مكتوبا في روح الرب علي لأنه مسحني لأبشر المساكين، أرسلني لأشفي منكسر القلوب، لأنادي للمأسورين بالإطلاق، للعمي بالبصر، أرسل المنسحقين في الحرية، أكرز بسنة الرب المقبول. ربنا جاي يدي السنة دي، يعني خلي بالك كل احنا بنقوله ده محاولات مننا، إنما إيه رأيكم بقى اللي يجاهد ويحاول هيدوق فعلا إن ربنا بيكرز بسنة مقبولة، يعني ربنا حابب يدوقك سنة ما دقتهاش، سنة جديدة في عمرك غير كل اللي عشته، يكرز بسنة مقبولة. هيبقى فيها إيه السنة المقبولة دي؟ يقول روح الرب علي، أول حاجة كلام المسيح برضو إنها تبقى سنة روحانية، طول عمرك عايش جسداني، ماذا نأكل، ماذا نشرب، ماذا نلبس، فلان بيقول ايه، فلانة لابسة ايه، كفاية بقى، ما تيجي نعيش سنة روحية، روح الرب علي، تبقى سنة تعيشها كده روحيا. وبعدين يقول له أبشر المساكين، تبقى سنة خدمة، ما انت عاوز تبقى زي المسيح له المجد، ما تخلي السنة دي كلها خدمة، ما تدي سنة من عمرك خدمة. وبعدين لو جه في بالك بس فكرة هاكل منين تبقى ما عندكش إيمان، السنة اللي قبلها تغطي وتفيض، هتغطي وتفيض وأكتر مما تتوقع. بعدين يقول لأشفي منكسر القلوب، ما تاخد السنة دي تدور على منكسر القلوب وما أكثرهم، وانظر حولك كل اللي حواليك منكسر القلوب، خليك معزي لكل اللي حواليك، مريح لكل اللي حواليك، سنة تعزية ليك وللي حواليك. بعدين يقول لأنادي للمأسورين بالإطلاق، أنت خليها سنة حرية ليك وخليها سنة حرية لغيرك، أنت قاوم خطيتك وساعد الناس تطلع من خطاياها،
حرر نفسك وحرر اللي حواليك بنعمة ربنا. وبعدين يقول وللعمي بالبصر. احنا كلنا في عرف الكتاب عميان، كلنا عميان، مش شايفين ربنا ومش شايفين عمل ربنا ومش شايفين ملائكة ومش شايفين خطايانا ومش شايفين حاجات كثيرة قوي. نفسنا نشوف، لان لو شفنا هتتغير حياتنا كثير قوي. غير الناظرين الى امور ترى التي ترى وقتية، بل ناظرين الى الامور التي لا ترى والتي لا ترى ابدية. سنة استنارة، في اباء كثير يصلوا عشان الحتة دي، يا رب نور عقلي، نقول نور عقولنا وقلوبنا وافهمنا. بعدين يقول ارسل المنسحقين في الحرية، يعني اللي تزلوا كتير تبقى سنة خلاص او سنة نصر. اظن كل واحد فيكم حاسس انه مزلول من خطية، خطية بقاله سنين بيعترف بيها ومش راضي تروح. ما تتمناش ان السنة دي الخطية دي تختفي تماما؟ اوعى تقول مش ممكن، مش ممكن ازاي، ده هو المسيح بيقول لأكرز بسنة الرب المقبول. يقدر طبعا، طبعا يقدر، بس انت مد ايدك واشتغل معاه تبقى سنة النصرة، تنتصر على طبعك وعيبك وخطيتك وضعفك وكل حاجة. أكرز بسنة الرب المقبولة، تبقى سنة كرازة، لما تدوق العز ده، لما تدوق حلاوة سنة جديدة مع ربنا، نقلة جديدة في حياتك، تبقى عاوز تكرز لكل الناس، تقول لهم تعالوا ذوقوا وانظروا ما أطيب الرب، تعالوا عيشوا معانا عيشة جديدة وسنة جديدة لربنا. سبع مرات كل يوم من كل قلبي وبارك اسمك يا رب الكل، ذكرت اسمك فتعزيت يا ملك الظهور وإله الآلهة يسوع المسيح إلهنا الحقيقي الذي أتى من أجل خلصنا متجسدا وتجسدا من الروح القدس ومن مريم العروس الطاهرة، وقلب حزننا وكل ضيقنا إلى فرح قلب وتهليل كل، فلنسجد له ونرتل لأمه مريم الحمامة الحسنى ونصرخ بصوت التهليل قائلين السلام لك يا مريم أم عمان نؤيد شيرين مريا خلاص أبينا آدم، شيرين مريا أم الملجأ، شيرين مريا تهليل حواء، شيرين مريا فرح الأجيال، شيرين مريا فرح هابيل البار، شيرين مريا العذراء الحقيقية، شيرين مريا خلاص نوح، شيرين مريا غير الدنس الهدية، شيرين مريا نعمة إبراهيم، شيرين مريا إكليل غير المضمحل، شيرين مريا خلاص إسحاق القديس، شيرين مريا أم القدوس، شيرين مريا تهليل يعقوب، شيرين مريا ربوة مضعفات، شيرين مريا فقرية هزاء، شيرين مريا أم السيد، شيرين مريا
كرازة موسى شيرين ماريا والدة السيد شيرين ماريا كرامة صموئيل شيرين ماريا فخر إسرائيل شيرين ماريا كبت أيوب البار شيرين ماريا الحجر الكريم شيرين ماريا أم الحبيب شيرين ماريا ابنة الملك داود شيرين ماريا صديقة سليمان شيرين ماريا بعات الصديقين شيرين ماريا خلص أشعيا شيرين ماريا شفا أرنيا شيرين ماريا علم حزقيال شيرين ماريا نعمة دانيال شيرين ماريا قوة إليا شيرين ماريا نعمة إليشع شيرين ماريا والدة الإله شيرين ماريا أم يسوع مسيح شيرين ماريا لحمام الحسنة شيرين ماريا أم ابن الله شيرين ماريا التي شهد لها جميع الأنبياء وقالوا هو ذا الله الكلمة الذي تجسد منك بوحدانية لا ينطق بمثلها مرتفعة أنت بلا حقيقة أكثر من عصهار يا ممتلئ نعمة هي العصا إلا مريم لأنها مثال بتوليتها حبلت وولدت بغير مبادعة ابن العلي الكلمة الذاتي بصلواتها وشفاعتها افتح لنا يا رب باب الكنيسة أسألك يا والدة الإله اجعلي أبواب الكنائس مفتوحة للمؤمنين فلنسألها أن تطلب عنا عند حبيبها ليغفر لنا دعيتي يا مريم العذراء الزهرة المقدسة التي للبخور التي طلعت وأظهرت من أصل رؤساء الآباء والأنبياء مثل عصا هارون الكاهن أزهرتي وأوسقتي ثمرا لأنك ولدت الكلمة بغير ذرع بشر وبتوليتك بغير فسد فلهذا نمجدك كوالدة الإله اسألي ابنك ليغفر لنا. إلهنا الطيب نشكرك على نعمتك، نشكرك يا رب على السنة دي، نشكرك على كل يوم في العمر، نشكرك يا رب إنك سترت علينا وعيشتنا لغاية اللحظة دي، نشكرك يا رب لأنه
لم تحاسبنا حسب خطايانا ولم تجازينا بأفعالنا، لأنك رحيم طويل الروح وكثير الرحمة جدا. أشكرك يا رب لأنك تعطي بسخاء يا رب أكثر جدا مما نظن أو نفتكر. كل الأمور في حياتنا بتزقنا عليك وعلى السماء، وإحنا بغباء بنقاوم مشيئتك ونطفي روحك الساكن فينا ونحزنه وننشغل بأمور بطالة وأفكار بلا معنى. سامحنا يا رب على كل يوم راح وكل ساعة راحت. سامحنا يا رب لأننا أسأنا إليك ولم نشهد لك، تعبناك وتعبنا الناس معانا. سامحنا يا رب لأن كلامك بعيد عن قلبنا وإرادتك الواضحة المعلنة بنقاومها بدل ما نخضع ليها. كل وصاياك صريحة وواضحة وأحكامك مستقيمة، لكننا يا رب بنختار نزوغ منك ونحب الظلمة أكثر من النور لأن أعمالنا شريرة. سامحنا على كل فكر بطال، كل كلمة بطالة، كل عمل بطال حصل في حياتنا السنة دي وكل العمر اللي فات. سامحنا على تقصير في الصلاة، كل ليلة كنت بتنتظرنا نقعد معاك ونشبع بيك ونتعشى معاك ونتمتع بيك وندوق طعم السماء، لكن احنا مش غاويين سماء. كل يوم كنت عاوز تقول لنا كلام كتير، انما احنا ودنا مش مشغولة بكلامك. كل يوم عاوز تاخدنا في حضنك وتطبطب علينا وتشجعنا وتطمنا وتدوقنا عيشة الملائكة المنتصرين، انما احنا احيانا بنختار عيشة اخرى. ارحمنا يا رب، ارحمنا ارحمنا وما تسيبناش في هذا الضلال والكسل لآخر العمر. ما تجيش علينا لحظتنا يا رب واحنا في غفلة، في خيبة، في تكاسل، في عند، في جهل، في رياء أو كبرياء. حتى وصية المحبة السهلة، كلنا خطاب بعض، ما أسهل نحب بعض ونعذر بعض، واحنا كلنا على بعض كده يا رب نستاهل الهلاك. حتى الوصية دي استصعبناها وبنقاوح فيها ونفاصل فيها، وكأننا يعني هنتفضل عليك لما نحب الناس أو نسامحهم. تعبناك يا رب، طول بالك علينا يا رب، لا تأخذنا بدون توبة. صلحنا قبل ما نمشي يا رب، صلحنا عشان ينفع نقف قصادك. لا تخزينا خزيا أبديا. في اللحظة اللي نقف فيها قصادك يا رب نكون مقبولين، مستورين بنعمتك، نسمع أحلى كلام منك، نعمة أيها العبد الصالح والأمين. ما أكثر الأمناء اللي حوالينا يا رب عمالين يجروا على السما جري، ناس يا رب بتسافر بسرعة، كانوا جاهزين بيحبوك، أمناء تجروا بوزناتهم وربحوا وأكملوا سعيهم وانتصروا، سابوا لنا سيرة حلوة. احنا بلا عذر، لأن كل حاجة حوالينا بتزقنا عليك يا رب، كنيستنا الحلوة، كلامك الحلو، أسرارك المحيي، أبائنا الروحيين، سير القديسين، الأيام اللي عمالة تجري وتضلم حوالينا، كل شيء يدفعنا إليك دفع. افتح ودنا يا رب نسمع صوتك، حرك قلبنا يا رب يحبك أكتر، اخضع إرادتنا لوصيتك يا رب. إن كنت تسمح بألام أو ضيقات، ادي الصبر لأولادك، المعونة، الحكمة، التواضع. علمنا يا رب كيف نصلي، علمنا نحب الناس يا رب ونقبل الميل التاني، علمنا نبارك لعنينا ونحسن لمبغضين ونصلي للي يسيء إلينا، علمنا لا نقاوم الشر.
كبريائنا معطلنا يا رب، وقسوة قلبنا عميانا. حررنا من خطايا شايفينها وخطايا مش عارفينها. احنا ما نعرفش يعني ايه نقاوة قلب، ويعني ايه قداسة، ويعني ايه كمال، ويعني ايه حب حقيقي بلا رياء. كلام كبير يا رب بتقوله بقالك سنين بعيد عننا قوي، نسمع عنه نظري. هب لنا ان نبدأ بدءا حسنا ونقرب منك زي ما قربوا قديسيك وشبعوا بيك. اصلح حالنا يا رب قبل ما العمر يخلص. اذكر يا رب احبائنا كل واحد باسمه، اللي وصونا نذكرهم، واللي بينسوا حتى الصلاة، اللي بيعندوا معاك، اللي بسببنا يمكن بعدوا عنك. اذكر شباب كتير متلخبط، اذكر يا رب بلاد كتيرة تايهة مضلمة، تفتخر بالعلم والماديات وتفتخر بالخطية. اذكر اللي كانوا جوا بيتك وخرجوا وتاهوا في الدنيا. اذكر يا رب المجربين، متشككين، المحتاجين، المذلولين، المديونين، المرتدين، المعاندين، الملحدين. اذكر غير المؤمنين. اذكر يا رب المعوقين، المسنين، والأرامل، والأيتام. اذكر يا رب مظلومين، واذكر أيضا الظالمين. اذكر الفقراء، اذكر الأغنياء. اذكر يا رب اللي بيحبوك واللي بيعندوا معاك. اذكر يا رب اللي خدمناهم وخدمونا وتعبنا معاهم وتعبوا معانا. اذكر اللي غلطوا فينا أو غلطنا فيهم. ارحم الكل يا رب الكل. تحنن على قبلتك يا رب. يا من أصغيت لصلوات أبائنا الأنبياء والرسل والشهداء، يا من قبلت دلتهم وشفاعتهم وصراخهم، اقبل صلواتهم وصراخهم عنا وعلى رأسهم أمنا الغالية، أم النور، وملائكتك والأبرار اللي في السماء والأرض، اللي بسببهم تطول بالك على سدوم وعمورة يا رب. أعنا على خلاص نفوسنا يا رب. هب لنا أن نبدأ بدءا حسنا. كنت تدينا عمر يا رب، ادينا مع زمان توبة، وعلمنا نحب بعضنا بعض من قلب طاهر بشد. أرسل فعل قديسين لحصادك يا رب. أصلح حال كنيستك وبلادنا وشعبك. أذكر الرئيس والجند والوزراء. أذكر يا رب أبونا البطرك وأبائنا الأساقفة، كهنة والخدام والشمامسة. أذكر المسافرين والبعيدين في كل مكان. أذكر سلام كنيستك يا رب من البدع والهرطقات والتجارب والاضطهادات، وخلاصك في كل الشعوب. ديم نعمتك وسلامك علينا يا رب من أجل أمنا العذراء بركة كل قديسيك. اسمعنا لما نقول لك بكل الشكر، أبانا الذي في السماوات.